لا لا لا، مستحيل اللي قاعد يصير، مستحيل اللي قاعد يصير. جيبوا لي اي map dropper خلاص. السلام عليكم، اليوم جيتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map خرافي. اليوم اليوم معي سوما. يا هلا سوما، welcome سوما. اول مرة اصور معه مقطع. okay سوما عنده حاليا 8400 مشترك. okay كم نبغى نوصله؟ ما ابغى 10000، ابغى 15000. المقطع هذا يعني مشاهدات لو صكت 100000 ان شاء الله باذن الله. ابغى ال 100000 هذولي اللي يقدر يروح يشترك عنده، واللي يقدر بعد يشترك عندي، اللي ما اشتركوا يعني. فعموما لا تنسون زر ال like واشتركوا في قناتي واشتركوا في قناة سوما. تكفون تكفون يعني، تكفون يعني. اكمخوه كذا بال subscribe، كذا اكمخوه اكمخ. Grab some minis for better visibility. okay يقول هذا ال map عبارة عن مراحل سهلة الى مراحل صعبة. يقول enjoy and don't forget to use code VSL. خلونا نبدا في ال map. يقول Earth Day، يوم الارض. okay نط هوب. okay cancel cancel فوق فوق على اليمين cancel. okay طيب بسم الله. لا الو الو جبتها سامة. طيب اما تحت يسار، تحت يسار بعدين يمين، سهلة مرة والله. ما طلب شيء لعيونك هذه. okay ان شاء الله. يقال لي بسوي حركة جبت بعيد. باك سوما جبت بعيد ومت. شوف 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 ال easy. والله اني حكيت، والله اني كاظم. يلا يلا انا بروح للمرحلة الثانية على ما تخلص. جيت؟ yep. والعب. يقول ها؟ Finding Nemo. يقول ابحث عن النيمو اللي هو تطلع لك صورته فوق فوق، ارقب. شوف هذا هو النيمو، هذا هو يعني النيمو وكذا حركات. طيب okay في شيء هنا. وش هو ذا؟ في باب. خلينا نشوف. يا ساتر هذا بتحريات. skip، هذا skip حق ال map اللي قبل. يلا skip. okay اوه هنا في skip ات حلو. اذا انشبت مرة استخدم skip، او اذا جاء glitch checkpoint انك رسبنت خويك ورجعك وراه يقول استخدمه، فلا تستخدمه الحين. الحين هذا يقول Finding Nemo، يعني ابحث عن السمكة النيمو هذه ما ادري ايش. طيب وين نروح هنا؟ الو اوه تنزل بعدين المويه الزرقاء عبارة عن ترى block، فانتبه. طبيت وعديت تنتمي. طبعا التيشيرت يا شباب، هذا تيشيرت هنا لون اخضر، كيف؟ هنا اسم سوما. لا لا النطه من تحت لفوق بعدين تنزل على تحت بعدين ترقي. يا اخي غش بربعان ذي والله مرة صغيرة يا عيال. شوف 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 نط زي نطتي. نط زي نطتي كذا بعدين رجع لورا. okay لا بعدين قدم يعني. شفت شلون؟ انا كل شوي اطيح عند هذه. كنت بفوز خلاص. الحين برجعونك ورا وتستخدم skip، الله يعينك. دقيقة هذه اللي عندهم متابعين. okay يلا بسم الله. اوه في تحتها واحدة بعد. حلو حلو. اي lag. ايش وضعك انت؟ lag فزت وموتني. كذاب والله. وصلت لاخر شيء؟ وصلت لاخر شيء. احسن انك سويتها. لا تحس لا تحس. no way. اوه سويتها. والله سويتها. لقينا النيمو حقهم. ما عليك انا انت عد وانا بسوي skip بالمونتاج. والله. طيب ال map اللي بعده، ال map اللي بعده خرفت. ها ال level اللي بعده بوكيمون. ف سويتها كفو. اما سويتها؟ yep. طيب شكلك سويتها؟ yep سويتها. ما تكذب. الو اوه بوكيمون هذا ايش يسمونها؟ الو الو جنب ايش والله وش ذا؟ حاطين بوكيمون تحت. ايش في؟ بيكاتشو قصدي. بيكاتشو بيكا بيكا بيكا. okay انا عرفت ما سر الحياة. عرفت ما سر الحياة، قلت لك قلت لك. من اي جهة؟ شوف اول ما ترسم طح لتحت. اما عاد ال level اللي بعده، اما عاد. okay اول block. what is that؟ وين نروح طيب؟ What is this؟ عطها reaction كانك سويتها. اصبر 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 اصبر. Wait، اللي بعدها. اما انا توني طيب. ولا Skip. معك خيي. Skip، ما حد شايف. اي، متى طلعت ذي؟ Skip skip skip. Okay، اللي بعدها يقول لك برجر، okay، يعني تركيبة الجبن مع الخس مع الطماطم مع الايش؟ طيب، لا. يا شيخ، اخيرا سويت. أما سويتها. Yep، اخيرا. طيب. المهم شكلك هذا بطب هنا. طيب، ليش جيت من هناك؟ كنت بطب مت مرة ثانيه. Okay، من اول مرة، اقسم بالله العظيم. تعرف اللي حكيت في ال lunch بس ما سويتها، ما ادري ليش. لحظة، انا قلت كذا. اوه، okay، لا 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 لا، okay، حسبته بيرقني فوق. Okay، معليش يعني. هلا بالبرجر، هلا بالبرجر، سويت. اهلا بعد، يعني البرجر اقصد. مشكلة ما خيو، شلون اسويها ذي؟ Skip skip. توني بقول. Okay، pirate، هلا بالقراصنة، واضح انها صعبة ذي. دقيقة، خليني اسويها. ها؟ ما باقي. وين نروح؟ طيب، وين نروح؟ اوه، في اطراف. Holy moly، holy moly، اقسم بالله العظيم احس انها صعبة مرة، احس يعني. لا لا لا، طيب، مو بكذا محيفرة. يمين يمين يمين. ما ادري شلون. والله صعيبة يا شباب، يعني اضغط زر لا كذا حلينا هذا يعني. كود shop لا تنسونا يعني اذا ودكم. يلا خيو. يلا، واحد. كانك قاعد تناظر في الكاميرا. My life. لا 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 يا شيخ، جبتها جبتها يا شيخ. كذاب. اقسم بالله جبتها. قايل لك easy، قايل لك easy. علمني. Skip. هذه طريقة لا تعلم احد. ها، Kevin the Cube يقول لك انها صعبة بس مو مستحيلة، فنشوف الحين كيف مو مستحيلة. انا كل كذا مكان مربعات كثيرة بس الا ابغى ادخل هنا، شكل ال map بيخلص انه ما خلصناه. وله ليش انت كذا صعبة يعني؟ حلو، يلا باقي هذه، هذه easy ان شاء الله. لا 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 لا، والله يعلق وصفق المخ، اقسم بالله. Skip. سويتها. اقسم بالله سويتها. والله اني سويتها. يا اخوي، اول ما respawn ت نطيت خشيت بين مربعين ويصير glitch انك ما تموت، بعدين بعدها جتني الحلقات هذه خشيت بينه وبعدين لفيت يمين وخلاص. Okay، map Egypt، ماك ايش دخل ماك؟ Map مصر. والله جوعان انا. والله اني جوعان. طيب. خذيت checkpoint. لا لا لا، مستحيل اللي قاعد يصير، مستحيل اللي قاعد يصير. جيبوا لي اي map dropper. خلاص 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 خلاص. لا لا لا، هلا بالفراعنه. سوما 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 سوما، اللي بعده شوفك هناك. ها، شو سويتها؟ شلون سويتها؟ استي باتريك، Patrick's Day. ها، وش ذا؟ اوه، اصبر، هذه خضرة صح؟ البيضة هي اللي امشي فيها بس. حلو حلو، اعذروني اذا في green screen وقاعد تشوفون هنا عكس او شيء زي كذا، بس اعذروني يعني. انا عندي lag ping 250 ليش؟ اوه والله وصلت بعيد صراحة يعني. شوف وين طب. يلا خيو. كذا. كفو كفو. يعني ايش قلت لك؟ ايش قلت لك؟ ما قلت لك map ات لعبتي ينقصون وقت ما ينقصونه، انا اجلدهم. كم باقي؟ 25 دقيقة. Rainbow، okay، خلينا نشوف ال rainbow. هو level، والله الوان يا خرافية. ثمن المقطع راح يكون هذا باذن الله. وليه امزح شباب، والله صعب. شفت ال lunch، هذا مهمتي الحين. شفت ال lunch خلاص easy في الجيب. شلون؟ يوم ضحكت جاني lag، ايش فيه؟ اقسم بالله. لا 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 لا، جنب ال lunch، والله جنب ال lunch قسم بالله. اذا خلص ال map وما خلصناه فاعذرونا والله. والله كذا فجاة اسوي skip من نفسه، الله ياخذ بس. شفت تسوي كذا. okay. اوه اوه. الحين هذا اكثر شيء وصلت له انت. انا وصلت جنب ال lunch. حطمتني. بس اقول لك يعني والله لا يلك. كم باقي دقيقة؟ 5 دقائق. الحق. لا لا لا، wow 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 wow. نحن في نعلم أن لن نعيدنا الأمل من عالم، من عالم بيسلوم، من عالم الدروبر، أبطال الدروبر. تري تري تري. جانا ال zone، جانا ال zone، جانا ال zone. اما zone نستوعب ان اي لا يا شيخ ما خلانا نكمل map. يا الله فزنا شباب. بنزل بنزل اخر شيء، بنزل بنزل نزل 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 كمل. لا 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 لا. اخ والله كان ودي اني اكمل map قسم بالله، بس ما ادري الدقائق كذا فجأة من 3 ساعات وشوي الى تحت الساعة، فما ادري ايش سالفة ال glitch هذا. قد صار لي مرتين، قد صار لي مرتين، مرة مع ريفركس والحين مرة ثانية. عموما بس كان مقطع اليوم، ان شاء الله مقطع عجبكم. ما اعتذر عذرني ما خلصنا map، لكن ما في امل ان نعيده مرة ثانية، قاعدين ساعة وشوي، ف نعتذر. ال zone كذا فجأة قرر انه انا بسكر الحين، فيعطيك العافية سوما على الصبر علي وعلى على الجيه، واشتركوا في قناة سوما، اشتركوا في قناتي، وكود ال shop لا تنسونا VSL. يعطيكم العافية جميعا المشاهدة، اشوفكم على خير، سلام.